استحدث الصفويين بدعا أصبحت من المسلمات عند من بعدهم من الشيعة، ومنها السب المقترن بالاضطهاد الطائفي، فقد اتخذوا من سب الخلفاء الراشدين وسيلة لامتحان الإيرانيين، وأمروا بأن يعلن السب في الشوارع والأسواق وعلى المنابر. والسب والقذف موجود عند الشيعة قديما وفي مؤلفاتهم، ولكنه لم يعلن على المنابر إلا في العهد الصفوي. ومن المستحدثات أيضا تنظيم الاحتفالات بذكرى مقتل الحسين سنويا، وضرب الرؤوس حتى التدمية بالسكاكين، وضرب الظهور بالزناجير حتى الاحمرار، واللطم على الوجوه والصدور، ولبس الأسود في بداية محرم. وتبدأ هذه الفعاليات منذ الأول من محرم إلى اليوم العاشر، وهو يوم مقتل الحسين. ويمنع الزواج في محرم، وهذا الأمر كان قد استحدث بشكل خفيف في الفترة البويهية، ولكن الشاه إسماعيل طوره بهذا الشكل مع الأشعار البكائية التي تؤثر في النفوس. ومنذ سنة 930 هجريا ليومنا هذا، والشيعة في إيران والعراق ولبنان وباكستان يعتبرون هذا من صلب دينهم. ويذكر الدكتور علي الوردي وهو شيعي أن الشاه إسماعيل اقتبس هذه المراسيم المسيحية، حيث كانوا يقومون بطقوس دينية عن مصاب المسيح والحواريين. ومن المستحدثات أيضا وضع الشهادة الثالثة في الأذان، وهذه البدعة وضعتها فرقة شيعية في القرن الرابع للهجرة، وذكرها ولعنها العالم الشيعي ابن بابويه القمي، وكذلك حاربها أشهر علمائهم وهو الشيخ الطوسي في كتابه النهاية في مجرد الفقه والفتوى. ولم تدخل هذه البدعة في العراق حتى سنة 1870 ميلاديا، حيث أدخلها ناصر الدين شاه عندما زار النجف في زمن الحاكم العثماني مدحت باشا. ومنذ ذلك اليوم وإلى يومنا هذا، أصبح هذا الأذان من مسلمات الشيعة في إيران والعراق ولبنان، وجميع تواجد مساجد الشيعة في العالم. وهكذا أصبحت أفكار الشيعة الغلاة في عهد الشاه إسماعيل من مسلمات المذهب، وسكت على ذلك جميع المراجع الدينية، وجاءت الثورة في إيران فأحيت كل ما فعله الصفويين. ومن المستحدثات أيضا السجود على التربة الحسينية، وهي قطعة من الطين يسجد عليها الشيعة، وأصبحت يومنا هذا جزءا من دين الشيعة، وما هي إلا طريقة لتميز الشيعة عن غيرهم، وقد أشاعها الشاه إسماعيل فأصبحت من مستلزمات المذهب الدينية. ومن المستحدثات أيضا ضرورة الدفن في النجف، فقد كان يؤتى بالجثث متعفنة من إيران لبعد الطريق وصعوبة التنقل من أجل الدفن في النجف، فيقوم التجار الإيرانيين بنقل الجثث بعد تجفيفها وفصل العظام عن اللحم، والتمثيل بالإنسان الشيعي ميتا كي ينقل إلى مقبرة النجف بعد استحداث هذه البدعة. ومن المستحدثات أيضا تغيير اتجاه القبلة في مساجد إيران باعتبار أن قبلة أهل السنة خاطئة، ومن ثم أصبح الشيعة وإلى يومنا هذا يصلون منحرفين عن القبلة الأصلية لأهل السنة. ومن المستحدثات إجازة علمائهم السجود للإنسان، وهذه ابتدعها الشاه إسماعيل، واليوم يكرم السادة والعلماء بشكل مغال فيه. وأما السجود فقد انتشر بين الشيعة الإسماعيلية، ولكن كل الشيعة يسجدون للقبور ولو بخلاف القبلة، بدعوى أنه سجود تكبير. ومن المستحدثات أيضا إجراء مرتبات ضخمة لعلماء الدين الشيعة، ومنحهم إقطاعات وقرى زراعية وأوقاف خاصة. وهكذا برزت فكرة جمع المال للعلماء، وعلماء الحوزة اليوم من أغنى البشر. فمؤسسة الخوئي في لندن تملك الملايين من الدولارات، والخميني عندما كان بالعراق كانت ثروته هائلة جدا، حتى إنه عندما رحل من العراق إلى فرنسا للإقامة حول مبالغ طائلة. واليوم يمتلك الحكيم عبد العزيز ومقتدى وغيرهم الملايين، وهذه بدعة فارسية أشار لها شاعر الشيعة أحمد الصافي النجفي. يقول المستشرق دويت رونيلدسن في كتابه المعروف عقيدة الشيعة: تلازمت عقائد الغلو والتكفير مع العصر الصفوي.